بيقول محمد فرج عامر إنه بدأ مشروعه ب45 جنيه بس، عشان نلاقيه النهاردة عنده 28 مصنع بيصنع فيهم أكتر من 1000 منتج مختلف، ورأس مال بحوالي مليار ونص، وكمان بيصدر ل40 دولة مختلفة، وبيصنع منتجات لشركات عالمية زي دانون وماكدونالدز وغيرهم كتير. بيحكي فرج إنه وهو في الجامعة سمع إن في دكتور محتاج قطعة معينة كده من العربية عشان يقدر يشرح عليها للطلبة. ده خلاه يروح يدور في الخردة بتاعة المصانع علشان يقدر يجيب القطعة دي ببلاش ويبيعها، وبفلوسها يبدأ مشروع أحلامه. وبسبب ال45 جنيه دول وصل محمد فرج عامر إنه يبقى رئيس مجلس إدارة ومؤسس مجموعة شركات ومصانع فرج الله، ورئيس جمعية مستثمري برج العرب، ورئيس نادي سموحة، وكمان كان بطل العالم في ألعاب القوة. ده غير بقى دوره في السياسة والاقتصاد. بيحكي فرج وبيقول إنه طالع من عيلة بسيطة جدا، والدته كانت ست بيت ووالده كان وكيل وزارة الصحة، يعني ولا عندهم فلوس بالكوم ولا حتى عندهم بيزنس خاص بالعيلة يقدر يعتمد عليه بعد الدراسة. الباشمهندس فرج كان متفوق جدا في كل مراحل الدراسة لغاية ما بيدخل هندسة، اللي بالنسبة له كانت حلم كبير جدا، أولا علشان مجموعها أكبر من طب، وكمان كان معتقد إنه لما يبقى مهندس كل مشاكله في الحياة هتتحل. لكن اللي حصل كان عكس كده خالص. بدأت أحلامه كلها تتلاشى بعد أول مقبول جابها في أول سنة هندسة، لكن مش مشكلة، كلها كام سنة ونتخرج ونشتغل ونقبض وكله يبقى عنب. لكن المفاجأة اللي نزلت على دماغه وما كانش عامل حسابها لما اكتشف إن أعلى أجر هياخده يبقى 17 جنيه. ده غير إن فرج بيكره الروتين، ما كانش عايز يشتغل في مكان واحد بعدد ساعات شغل معينة ومرتب ثابت آخر الشهر. كان عنده استعداد يعمل أي حاجة، إن شاء الله يشتغل ال 24 ساعة كلهم، المهم لما يجي يقبض على قد المجهود اللي هيعمله. ده خلاه يبدأ يفكر إزاي يقدر يشتغل لوحده، وطبعا دي كانت خناقة بينه وبين والده الرب السما، ومن كتر اعتراضه عليها حرمه من الميراث. لكن النشاط والحماس وحب التجربة اللي كانوا جوه فرج خلوه بكل إصرار يكمل في طريقه من غير ما يبقى معاه ضمان واحد إنه ممكن ينجح. وفعلا بدأ يدور على مكان علشان يعمل فيه ورشة صناعة صغيرة كده ويبدأ المشروع بتاعه، وفعلا لقى المكان، بس ما كانش معاه ولا مليم يقدر يحطه في المكان ده علشان يعمره. فقام رايح لوالده على استحياء كده يطلب منه 3000 جنيه علشان يشتري مخرطة كأول خطوة بقى في المشروع بتاعه. لكن والده أول لما سمع ومن غير ما يفكر لحظة راح طرده من البيت، وفضل يشتري قطعة في التانية وأرض تجيب مصنع في التاني في التالت، لغاية ما وصل إنه يبقى أكبر مستورد وموزع للحوم في الشرق الأوسط، وكمان بدأ يتعامل مع ماركات عالمية زي دانون وماكدونالدز وغيرهم كتير. بيقول فرج إن واحدة من أهم عوامل النجاح الكبير اللي حققه في حياته إنه بيعامل كل العمال بتوعه إنهم شغالين معاه مش عنده. دايما بيقولهم كده علشان يوصلهم فكرة إنهم شركاء معاه بتعبهم وشغلهم، وكده كده في الأول وفي الآخر كلهم هدفهم واحد، وهو إن المؤسسة تنجح. عكس ناس تانية كتير ما بتصدق تعيش الدور وتعمل فرق بينها وبين الناس عشان ربنا ادالهم شوية فلوس. وبما إننا في مصر بنتعامل بنظام فيها لخفيها، تقريبا مفيش إشاعة بتطلع على رجل أعمال إلا وطلعت على فرج، من أول إنه بيزود في سعر المنتجات والتهرب الضريبي لغاية التجارة في اللحوم الفاسدة والتصدير لإسرائيل. لكن بيقول فرج إنه عشان ما بيعملش الكلام ده وإنه بيتقي ربنا في شغله والحاجات اللي بيقدمها للناس، الإشاعات دي عمرها ما أثرت عليه ولا حتى على الشركة. ده بالعكس، كان كل ما حاجة من دي تحصل يكبر وينجح أكتر ويتكرم في دول عربية كمان. الباشمهندس فرج دايما عنده إحساس إنه منجحش ومحققش حاجة في حياته، دايما بيحب يحس إنه لسه هيبدأ حاجة جديدة، عنده طموح ملوش آخر، لسه بيحلم إنه يتوسع في مجاله ويفضل ينجح ويحقق إنجازات لآخر يوم في عمره.